أثابكم الله، ما صحة حديث لا تسب الدهر فإن الدهر فأنا الدهر أكلم الليل والنهار؟ حديث صحيح، لا تسب الدهر فإن الله هو الدهر. في الحديث الآخر يؤذيني، يقول الله جل وعلا يؤذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر أقلب الليل والنهار، ليس من أسماء الله الدهر، ولكن فسره صلى الله عليه وسلم بقوله قلب الليل والنهار، هذا معنى قوله تعالى وأنا الدهر أقلب الليل والنهار. نعم، فالحديث مفسر بعضه ببعض. نعم.